السلام عليكم، كنتمنى الناس اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو يديروا abonner وشكرا لكم بزاف. المهم جيت نهضر لكم على السنان ديال التحت. الا كان عندك مشكل ديال السنان ديال التحت عاوجين بالطريقة بحال هكا، ومن بعد ما درتي les bagues وتقادو، خصك ضروري دير واحد ال blocage كما غتشوفوا في الفيديو. هذا ال blocage هذا كيدوز واحد المدة طويلة، ما عنده لا اضرار لا والو، كيكون من الداخل ما كيعنكش لا في العضه ولا والو، كتاكل به عادي. وإلا حسيتي شي نهار ال blocage كيتحرك ولا ال blocage تحيد لك، ضروري خصك تزور الطبيب ديالك باش يعاود يفيكسيه بلاصتو. هاد ال blocage هذا كيدوز واحد المدة طويلة، وهو النتيجة في les bagues. الا حيدتي les bagues وما درتيش هاد ال blocage بحال اللي ما درتي والو. وكنتمنى الناس اللي دايرين هاد les bagues كنتمنى يخليو ال blocage واحد المدة طويلة، ما يحيدوش، راه ال blocage هو الاساس. وشكرا لكم بزاف ومرحبا في قناتي على اليوتيوب.